السلام عليكم. معاكم دكتور عبد الرحمن نصار. النهارده هنتكلم عن قرح الفم، ايه هي واسبابها وعلاجها. قرح الفم والتهابات الفم هي خلل او جرح في النسيج المبطن للفم، وبتبقى لونها ابيض وحواليها خط او دايرة حمراء، بتكون مؤلمة جدا في الاكل والكلام. طيب، ايه هي انواعها؟ هما 3 انواع رئيسية. اول نوع وهو اللي هنتكلم عنه النهاردة هو النوع الماينور او الصغيرة اللي هي اقل من 1 سنتي. تاني نوع وهي الميجور، ودي بتكون حجمها اكبر من 1 سنتي. تالت نوع ده بيبقى بينهم في الحجم وتكون عددها اكبر، يعني بتبقى كذا واحدة جنب بعض. طيب، ايه هي اسباب قرح الفم والتهابات الفم؟ قرح الفم بتحصل لاسباب كتير جدا. اول سبب معانا وهو اشهر سبب ودايما بيبقى موجود عند معظمنا هو القلق او الاسترس او الضغط النفسي. بمعنى زي الطلبة اثناء فترة الامتحانات بيبقى فيه ضغط وقلق شديد جدا، وبسبب الضغط ده بتظهر عندهم تقرحات الفم وتستمر معاهم طوال فترة الامتحانات للأسف. يعني لما كنت طالب كانت بتطلع لي اثناء فتره الامتحانات، عشان كده كنت في قلق كتير جدا. ده بالنسبه للطلبه. بالنسبه لاي شخص مثلا عادي، مثلا في الشغل او في العمل، لو في ضغط شغل شديد هتظهر عليه، وساعتها يكون عارف انه مضغوط ولازم يقلل من الاسترس. تاني سبب معانا وهي عدم غسيل الاسنان بالفرشة والمعجون، وعدم الاهتمام بصحة الفم بشكل عام، زي مثلا ما بيستخدمش مضمضة والفرشة والمعجون. ده بيخلي البكتيريا تنمو بشكل سريع جدا وتعمل التهابات في الفم. طيب، لو انت بتغسل اسنانك وبتظهر، ممكن تكون بتغسلها بطريقة غير صحيحة وتؤدي ان انت تجرح النسيج بتاع الفم وتعمل التهابات لثة، تؤدي لظهور تقرحات في الفم. ولازم تعرف الطريقة الصحيحة لغسيل الأسنان. في أسباب أخرى منتشرة لقرح الفم، زي مثلا لو انت عضيت على لسانك او لو عضيت على شفتك، للأسف بتعمل قرحة في المكان ده، وده من انواع قرح الفم. كمان التدخين، لان التدخين بيزود معدل التهاب اللثة وتقرح الفم، وبيقلل اللعاب وبيقلل الاجسام المضادة الموجودة في اللثة وانسجة الفم. في كمان زي الامراض المزمنة زي مرض السكر، بيزيد الاصابة بقرح الفم والتهاب اللثة. كمان كثرة المضادات الحيوية والأدوية الكتير بتزيد من معدل قرح الفم. يعني انت لو قعدت تاخد أدوية كتير دي بتزيد من معدل ظهور قرح الفم. كمان الناس اللي عندها أنيميا، كمان الناس اللي بتاكل الأكل الحار اللي هو سبايسي فود كتير جدا دايما هتلاقي بيظهر عندهم قرح الفم. كمان الأكل الساخن، لأنه بيلسع الطبقة الداخلية بتاعة الفم، فبالتالي بتعمل قرحة في المكان ده. كمان الاكل الحمضي زي الليمون مثلا، الناس اللي بتاكله ساعات الناس بتقعد تاكل ليمون كده، فده بيعمل تقرحات في المكان ده. كمان الناس اللي عندها نقص في الحديد وفيتامين بي 12 وفوليك اسيد، دي الناس اللي هي ما تتبعش نظام صحي يفتقر العناصر دي. كمان بعض التغيرات الهرمونية عند الأمهات خلال فترة الحمل. طيب، ايه هو علاج قرح الفم؟ أولا، هو من الامراض السيلف ليميتنج ديزيز، يعني بيكون لفترة اسبوعين مثلا وبعد كده بيختفي لوحده، يعني بيتعالج لوحده دون استخدام اي من الادوية. طيب، احنا ممكن نعمل ايه عشان نقلل من الالم والمدة؟ يعني مثلا بدل من اسبوعين يبقى اسبوع واحد، وهكذا الالم برضو يبقى بدل ما هو شديد يبقى خفيف. هنعمل حاجتين. اول حاجة هنقلل من الاسباب اللي انا ذكرتها في الفيديو، زي مثلا عدم غسيل الاسنان والاسترس والقلق وهكذا. بمعنى يعني لو انا بغسلش اسناني بالفرشة والمعجون، اغسلها كويس بطريقة صحيحة واهتم بنظافة الفم، واستخدم مضمضة مثلا زي اوروفيكس. يعني من المضمضة زي اوروفيكس بتساعد جدا في قرح الفم. بس هنستخدمها امتى؟ هنستخدمها مرتين في اليوم، مرة الصبح ومرة بالليل، ويفضل مرة بالليل يعني تعملها وانت داخل تنام على طول،
عشان المادة الفعالة اللي فيها يعني ما تروحش، تفضل مستمرة معاك طول الليل. ممكن نستخدم كمان زي جل اسمه اوراكيول جل، ده زي مخدر موضعي كده، بيقلل من الألم في مكان الألم ده. ده حاجة. لو انت طالب في فترة امتحانات، حاول على قد ما تقدر تقلل من القلق خلال فترة الامتحانات على قد ما تقدر. والأسباب التانية زي إن احنا نمنع التدخين، وناكل أكل صحي فيه حديد وفوليك أسيد وفيتامين بي 12 وهكذا. واحنا بناكل الأكل ساخن نحاول نقلل منه شوية، يعني نسيبه يبرد شوية. طيب، آخر حاجة، امتى نروح لدكتور السنان؟ يعني أنا ذكرت الأسباب أهو. امتى أروح بقى لدكتور السنان؟ لو في قرحة كبيرة ومؤلمة جدا، والعكس برضو تكون غير مؤلمة، لأنها بعد الشر ممكن تكون حاجة مش كويسة، لازم نروح لدكتور السنان. طيب، هي استمرت أكتر من أسبوعين، هي بتقعد أسبوعين، استمرت أكتر من أسبوعين، برضه هنروح لدكتور السنان. كده وصلنا لنهاية الفيديو. شفاكم الله وعافاكم. لو عندك أي أسئلة سيب كومنت على الفيديو. نلقاكم في فيديو جديد إن شاء الله. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة. سلام عليكم.